السلام عليكم يا البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. جينا نديرو كيف كيف هاد ال entremets. انا كنت نشري لكم بيديا في ال glaçage miroir، donc voilà، انا هاد المرة j'ai testé un produit اللي حبيت نشاركو معكم. Voilà، شوفوا شحال جا شباب وال moule قعد على حاله يبدي هايل. تبعوا la vidéo من A à Z، ديري abonner وديري j'aime و partager la recette مع صحاباتك. Donc اول حاجة واش كان عندي؟ كان عندي feuilletine، كانت عندي كيله معمره كيما كي تشوفي. Donc كانت عندي هاد la marque تاع ال caramel. Bon، انا والله ما شريتها، ماما شريتها، تسمى ما كنت ما تستيتهاش من قبل، sinon بزاف هايلة. Donc وكانت عندي 70 غرام تاع شوكولا. كانت عندي chocolat au lait ماشي noir باش ال goût ما يجيش قاصح vraiment. Donc انا نستعمل غير Ambassadeur، دوكا راني نخدم غير بال Ambassadeur برك. Donc حليت الكراميل تاعي، درت قلت لكم 70 غرام تاع شوكولا ودرت قولوا 3 ملاعق كبار تاع كراميل. رحت سخنتهم، نديرهم يسخنوا على النار، ومن بعد كي يسخنوا نزيدوا ال feuilletine. كي زدت انا هنا ال feuilletine، شفت ما زدتش كاع الكميه، ماشي كيله complet، زدت بشوية. Donc من بعد جبت هذا القرص تاعي اللي كان هذا اللي lisser به باش نحدد به l'insert تاعي. هاد الطبقة المقرمشه حنديرها في l'entremets. Donc وانا ما كانش عندي moule، يعني هذاك ال moule جا وحده، جا غير moule silicone برك، ما جاش l'insert تاعو. Donc انا سلكت راسي ودرتو، سييت يكون شوية صغير على ال moule باش يدخل، ورحت مشيتو كيما هكا، درتها شوية طبقه خشينه شويه، مشيتو هكا شوية وتقبتو في الوسط بطابع تاع gâteau normal، يعني جهد ما يدخل لي برك في ال moule. Donc هذه هي كيما راكم تشوفوا، وخليتها تجمد لازم تخلوها في المجمد bien، ما تجبدوش فما. انا خليت واحد الساعة هكاك في المجمد باش من بعد ما يتكسر ما يعيني. Donc ونجو نروحو نديرو la mousse. La mousse واش عندنا؟ عندنا قولوا 180 غرام تاع شوكولا، عندنا 200 غرام تاع كريمة طازجه للخفق، عندي هنا 100 مليلتر حليب، عندي زوج مغارف سكر، وعندي جيلاتين زوج ورقات درتهم يتفاعلوا، وعندي زوج صفار بيض. هنا تحبوا ديروا ثلاثة ديروا، انا درت زوج برك. Donc قلت لكم زوج مغارف سكر، زدت لهم هذيك 100 مليلتر حليب ولا 100 غرام، وزدت لهم البيض. Donc كيما راكم تشوفوا، bon هي à la base نسخنوا قبل الحليب ونزيدو نضيفوا له السكر والبيض. انا سخنتهم كامل على جهة tellement كنت مزروبه. باش تعرفوا باللي راهي ناجحه، تبدا تجغ دير لكم la couleur foncée، وكي تجوزوا على صباعكم spatule ما تحبطش. زدت انا الشوكولا هنايا وهي سخونة، وزدت الجيلاتين تانيك، يعني قعدت نخلط حتى داب كلش. Donc كي يذوب كلش نخليهم يبردوا، درتهم في bol واحد اخر وخليتهم يبردوا باش من بعد كي نبدا نخدم ب la crème fraîche ما تعينيش. Sinon على la crème fraîche، شوفوا يا البنات، كاين بطوشه مليحة، كاين بطوشه راهي هايلة كما يقولوا، ولا Fondelice. Fondelice تقولوا راكم تخدموا ب Opla من الاخر. وشنو انا هاد المرة كي جيت طارينا مداريه تطلع علي normal، هاد المرة عياتني، ما حبش تطلع، صح عياتني، ما فهمتش علاش. المهم انا la mousse تاعي صلحت، يعني ماشي ما صلحتش بصح عياتني، هذه هي. Donc انا طلعتها غير شوية، ما طلعتهاش بزاف، ضفت الشوكولا بالتدريج. Voilà، كيما مدارين نديرو كيما درنا في الفيديو السابق والفيديوهات اللي قبل. Donc ان شاء الله نجيب لكم des mousses ساهلين وملاح ويساعدوكم. Donc جبت انا هنا خلطت كلش على ضربه، حتجيكم شوية تشوفوها كسايله تقولوا ماشي شاده روحها منا، هي دوك تولي لاباس تتريقل. Donc غير تبرد تتريقل. تقدروا ديروها même des verrines، هاد الوصفة même des verrines تقدروا ديروها. Donc جيت لهنا نوري لكم انا ال moule اللي استعملته تاع Silikomart، الشركة الوحيدة اللي t'importer هادو les moules. Donc بعثوا لي انا deux moules، درت لكم واحد ومازال ندير لكم موديل واحد اخر، ما حبيتش نوريه لكم. Donc نخلي لكم لتحت الرقم تاع التليفون باش اللي تحب تشري، parce que انا la fois passée شريت un moule تاع contrefaçon، ماشي صح، هو مكتوب Silikomart et tout بصح contrefaçon ماشي l'original. L'original وال contrefaçon ماشي كيف كيف، يعني كل واحد ومقدوره. Sinon انا نقول لكم باللي نتيجة روعه. دوك كي نجي نديموليه تشوفوا شحال شاد روحو. انا هنايا واش درت؟ انا هنا ما كانش عندي الوقت باش ندير l'insert واحد اخر et tout. ال caramel اللي قعدت لي كيما راكم تشوفوا يبان لكم شويه، درتها فوق l'insert الاول اللي درته، يعني كراميل جوزت عليها ب la poche à douille وخليتها، يعني ليسيتها باش نديرها في la mousse تاعي. Donc كيما راكم تشوفوا ونجي ندير انا، شوفوا مع الاول درت شوية la mousse، ومن بعد قلت لا لا نديرها كاع وندير l'insert puisque ما مش راح ندير ونعاود. واذا كانت la mousse تاعكم ثقيله، اذا استعملتوا وصفه واحدة اخرى تاع la mousse، تقدروا ديروا الكراميل وحده ومن بعد ديروا l'insert. المهم في الفيديو عفوا الجاي حنوري لكم واحد les astuces بزاف جدد. Donc هذه هي، وقلت لكم حطيت l'insert تاعي، درتو في الوسط. وشنو، ما تابويوش بزاف parce que تخافوا الكراميل يحبط. كيما راكم تشوفوا، انا مع الاول ابويت شويه، الكراميل حبط لي، بصح قعدت لي الطبقة هذه. كي تقسمتو بان لي بلي الكراميل وحده و l'insert وحده، يعني كل حاجة في بلاصتها. Donc برك انا هنا درت لها كاع شوكولا في شوكولا. المرة اللي فاتت درت chocolat blanc، هاد المرة درت chocolat noir، ويقعد ليكم الاختيار. انا نوري لكم الطريقه، نوري لكم، قلت لكم هاد الوصفة تقدروا ديروها des verrines، même بنفس الطريقة اللي ندير فيها هكا ديروها des verrines. Donc انا بعد ليلة كامله، كما قلت لكم، دائما تحكموا الموس على الاطراف وتجو نحيو نديموليو les entremets تاعنا. انا تاني راني ندير هكاك. Donc جوزت عليه بالموس وشوفوا لهنا النتيجه. كان بزاف ثقيل ال moule vraiment، شوفوا تاع تقولي impossible هذا نديموليه، tellement لي original وشباب. Voilà، de vrai حيعيكم شوية بصح بالطبع. Voilà، donc انا قلت لك هنا خرجوا لي شويه، خرجت لي شوية caramel. Normalement ما يخرج لنا والو من l'entremet تاعنا، mais bon voilà. Donc ديموليتو ونجي نكلاصي هنا ب glaçage miroir تاع la saveur. كيف كيف قلت لكم، ما عنديش الوقت، لا غالبا راني نخدم. كيما يكون هو جامد، انا درت يكون ال glaçage تاعكم 29 درجه. Donc voilà، ونجي لهنا نحطو، انا نحط قبل l'entremet تاعي فوق papier ولا papier cuisson، نمسحو ونجوز عليه بمسحه باش نحطو فوق الطبقة المقرمشه. استعملت نفس الطبقة المقرمشه. Donc هاوليك ال glaçage miroir، شوفوا كيفاش شاد روحو et tout. ونجي نزين. Bon، التزيين كان بزاف بزاف بسيط. انا les entremets ما نحبش نخنتش فيهم، نحب ندير حاجة بسيطه. كانوا عندي شوية les myrtilles حطيتهم، ودرت ثاني من الطبقة المقرمشه كورت كويره وحطيتها، يعني بلا ما تعيوا روحكم بلا والو. ونتمنى تكون نالت اعجابكم la vidéo سيداتي. اني دايره déjà des vidéos هكا في انستغرام et tout، وهضره على les crèmes fraîches. Donc اللي حاب تستفاد ولا تروح عندي انستغرام، خليه لكم تحت في الرابط. وهذه هي. Donc ما تنسوش تبارطاجيو وتخلوا لي تعليق ايجابي، وان شاء الله كل سمانه نطلع لكم فيديو جديدة وب astuce جديدة ان شاء الله، غير جديد ان شاء الله. وهذه هي، شوفوا شحال شابه النتيجة مع التالي. انا نفرح كي نشوف هكا، صح نفرح. قسمت لكم كي تشوفوا باش تشوفوه من الداخل كيفاش داير. Voilà، شوفوا الكراميل والطبقة المقرمشه. هذه هي، وزدت وريت لكم كي كنت ناكل فيه في الليل، زدت وريت لكم هكا من الداخل كيفاش يجي، ووريت لكم كي كنت ناكل فيه في الليل. قاعدة la mousse هكاك على حالها بهذوك التشققات وكلش. وبقى على خير في فيديو جديد.